فحيواننا السري له ذيل طويل، وهذه معلومة أخرى. لقرب كولوبوس الأبيض والأسود ذيل طويل، ولقد تعرض للصيد نتيجة ذيله الذي تصنع منه القبعات والفرار. كلمة كولوبوس تعني المشوه، ذلك لأن هذه الحيوانات ليس لها إبهام حقيقي. حركة قرد كولوبوس سريعة جدا داخل الغابات الماطرة، إنه متسلق جيد ويستطيع التأرجح بسهولة بين الأشجار. هل تعرفون حيوانات رئيسية أخرى بذيول طويلة؟